داروا حلقات وحلقات قبل ووسط المسابقه، وما كيقولوا ما كانوش باغي شي وحدين زعما، surtout المغرب عنده يديها. ما نشاركوش باللاعبين المحترفين ديالنا غير les dates والالتزام ديالهم. عندنا لعابه محترفين والاتحادات العربية كتكون متوافقة بيناتهم، كيقدروا يديروا داك التنازلات لبعضياتهم ويوقفوا الدوريات ديالهم، عكس الدوريات الاوروبية اللي ما كتبغيش. الى واحد النهار هاد كاس العرب وصل لواحد المستوى اللي نقدروا نفرضوا على دوك الفرق الاوروبية على انهم يصرحوا اللاعبين ديالهم، انا داك راه غنجيو نلعبوا معكم حتى باللاعبين اللي كي évoluer en Europe. وفين تولي معاهم؟ شحال دير معاهم؟ اليوم انت ضارب. انا كنلعب معاهم بسميت المغرب، ما ديك الهضرة ديال ها ما تدخلش ليا لدماغي. انا راه نلعب معاهم ب les U23 ودي هاد كاس العرب. واش هما ساهلين سعيد؟ ما ساهلينش، ولكن حنا بنا قويين، كورتنا اقوى منهم بمراحل بسنوات. ايوا خصنا نفتخروا اليوم على ان ديناها الكره الافريقية وربحنا الاردن اللي كدوز من احسن فرقه في اسيا، ربحناها بالفرقة اللي ماشي هي الاولى، اللي ماشي هي اللي غنلعبوا بها la CAN مثلا. اللي كيقارن الكره الافريقية مع الاسيوية راه كيتكرفس، كيتعدى على راسو، والدليل هما المستويات اللي كيبانوا بهم هما في كاس العالم وفي لا استثنيتي الجابون ديال المستقبل ديال اسيا في الكره كاين تما، والسعودية اللي عندها المادة الخام حتى هي عندها الكواري، كان عندهم كواري. à part ça كنظن على ان كتقاطر واحد الوقيته، mais كلشي اغلبية جنيس وداك الشيء زعما ما كاينش شي حاجة. العراق شوية ولكن كيبقاو تا هما يا بحالهم بحال الاردن بحال سوريا، حتى اللي جا كياكل، اللي جا ياكل. انا ما كندوي على المستوى اللي كتبان اللي غتبان اللي يمكن مستقبلا الكره الاسيوية يولي عندها واحد le niveau اللي تولي تقارع الفرق الاوروبية الكبار، المدارس الاوروبية الكبيرة. راه لا استثنيتي الجابون، كوريا الجنوبية، الشين ولا لحقوا عليهم من بعد، واخا ما هذا الشيء سابع المستحيل. لا واحد كنشوف هاد المقارنات اخويا سعيد اللي كل ساعة ما بغاوش يعياو منها. دابا je pense هذا هو اكبر دليل على ان راه ما تندويو على الجنوب وعلى شرق اسيا، باقي ما طلعناش افغانستان وتركمانستان وهذوك تلعب معاهم، هذوك تمشي تلقى معاهم les boules هادو مازال في الفوتسال مزيانين. ايران كازاخستان، ايران حتى كويريه، ايران كويريه. اسمح لي ونسيت ايران. ايران كويريه، ايران نسيت ايران. ايران الجابون، وكي نشوف بعاد السعودية مع l'Afrique، ايران الجابون السعودية، هاد الثلاثة هادو ممكن تقول هادو هما كبار اسيا. لا ولكن بعاد زعما، و surtout دابا المغرب كيدوز من واحد الفترة كبيرة. هادشي دابا ال U20 ولا coupe du monde، ماشي هادشي ما يمكنش يكون كامل coïncidence، ما يمكنش زعما كاينه خدمة، كاين وقيتنا هادي، وقيتنا داكشي اش كنقولوا راه وقيتنا ديما. علاش وقيتنا هادي اصاحبي؟ حنا راه تنحصدوا واحد الخدمة درناها من شحال هادي، واحد الشغف اللي عندنا من ديما. وقيتنا ديال الالقاب، حنا دابا كنديو القاب. جاو الناس اللي حطوا اللي خدامين معقولين واللي تابعين واحد la stratégie، وراه هي دي وقيتنا صافي. لا حيت ملي تقول لي وقيتنا بحال زعما راه واحد الوقيته ما غتبقاش وقيتنا، وقيتنا خصك تكمل الخدمة. كانت الخدمة ولكن ما كانوا النتائج بحال هكا اللي كاين. le talent كاين، ما كاينش اللي كيخاف، le talent كاين، ما كانش الاستمرارية ما كانش، ما كناش كنعرفوا نحافظوا على النتائج الانجازات اللي كنا كنديروا، ما كناش كنعرفوا نستافدوا من الاجيال اللي كندوزوا. دوزنا اجيال ما كناش كنحطوهم، ولكن ما كانوش انجازات، ما كانوش كيخدموا في هاد les conditions، ما كانوش هاد المراكز اللي تبناو، ما كانتش هاد البنية التحتية. توفرات بزاف ديال الحوايج معاك، ولكن كيما قلتي ولكن le talent كاين، la passion كاينه، الشغف، اش غنقول، الحضور الجماهيري ديما كاين. ولكن هادشي كامل ما غيعطيكش القاب. الا ما كانتش عندك واحد la structure وعندك واحد الخدمة وناس واقفين وديرها صناعه، هادشي كامل راه ولا دابا هاد ال10 سنين الاخرى راه مع الجميع، زعما نقولوا الحقيقه، كنتقدوا بزاف الحوايج ولكن وفرات بزاف ديال ولاو ناس واقفين على الكره، واقفين على الكره، واقفين على les catégories، على المنتخبات، على les compétitions. ما بقاش تخربيق، كتكون شي فرقه ما مزيانه. يلام، ما يلام على الجامعة ديالنا هو حيدات يديها على البطوله. اه، بطوله. وانا عرفت علاش وتفهمت علاش، باش الناس تخدم بحال هكا على راحتها، ماشي اي فرقه مشات لها بيلانتي ولا حيدوا لها بيلانتي تبدا تدور الجامعه. سير اخويا العصبة الاحترافية وسير تما. ولكن كيبقى الدور ديال الجامعة هي اللي خصها تبقى مسؤوله. ما كرهتش. وغترجع ما كرهتش. للبطوله. ما كرهتش. ما كرهتش. شوف، خصها ترجع للبطوله. لان هي الوصية على هذاك الجهاز هذاك، ولكن ما كرهش الجامعات ترجع تخدم مع الفراقي كيف ما كانت كتخدم مع الوداد ومع الرجاء ومع فاش كانت ديك الصحوة ديال الفروق ديالنا وناضوا بداو تيحكموا في l'Afrique. ضروري ضروري خصنا البطوله. الحاجة الوحيدة اللي واحد خصنا في الكره هي البطوله، خويا سعيد. فاش تكون عندنا championnat مزيانه تيكون عندنا l'équipe nationale مزيان. سعيد بن جريه صفر راسي، سعيد بن جريه. وقت الماكلة هادي. يا خويا سعيد. مالك؟ دمها. أخويا حمزة؟ بالعكس. بالعكس، مع هذا اللقب هذا انت الله فيك احسن ساندويتش فيا الجوع نصوب. يا خويا سعيد باش نقول لك. راني ديك la valise ديالي اخويا، راني ديك la valise ديالي انا اخويا حمزه، نصوب لك احسن تشيز في العالم. تاكل معايا اخويا حمزه؟ ناكل معاك، ها هو ديك الظروف عرفت انا شويه. شوف، انت تتنقر، انا جايب المسائل ديالي مقاد الامور، ها بغيتي تنقر وبغيتي تدوي هكا. واش يعفن بان ليا تما يا خويا غير هادشي اللي مشجع. جايب انا دابا، هادشي اللي جايب انا، شنو هو هادشي اللي جايب انا سعيد دابا؟ عندنا صاحبي، نتوما راه درتو لنا حاله في هذا الاستوديو هذايا، مبركينا في الارض، الشوبيات ديالنا غيتقسموا. شنو؟ شوف اش غيدير. شنو تدير؟ تدير décapage سعيد؟ شنو هو؟ هذاك الشيء غادي يطير فينا فينا. عافية انايا باش نقول لك باش نعطيو هاد اللعيبات هادو. خويا اشرف، دير لي ال prise تماك. اتاي ما تيطيبوش هو باش اتاي نقول ما لك. فين تيطيبوش. نديروا الاشرف هذا؟ فين؟ يديروا الضوء، شنو باش يديروا؟ غير غادي تسخن لي عندك، يلصق لي صبعين، صافي اخي. ترى لي الضو بحال تخطف مشاو. شي تبان لي واحد. حمزه شحال اخويا حمزه؟ هذه شي لعيبة ما تشعلش. صورها باش تشوف شاعله ديك. شاعله شاعله. شاعلة. الليمونيه شاعله. صافي. صافي، خليها تسخن. شنو هو هذا ال PC ديالك خاص هذا؟ والله المانيطه هذه ديالي، المانيطه. كفتها طيبة هي الاولى ولا غتخشيها لنا في البرجر نضربوها خضراء؟ لا. ولا خاصها طيب بعدا خويا، طيب. ها جبت لك تشيز، جبت لك لعيبات. راه ما طيبش هذيك على 7 سنين. علاش على 7 سنين؟ مالها مقلصه؟ حتى لا راه مزيانه، راه طيح عليها الثلج هذيك الكفته. شوف شوف وراني. خلاص، جيب لي المقص صاحبي باش نزل ولي قالت المقص، جيب لي ال matériel. ها غلام تتحرك. شنو هي الكفتة مالها بيضاء؟ بغا يهزها بيديه. ها الله يهزيك تجيب. انا قلت لك جيب لي المقص صاحبي، جيب لي ال matériel. تعز ديالي. بيديك. عرفتي لعبه في الاسكا هذه وطيح عليها الثلج. ما تاكلش معايا حمزه؟ لا. علاش لا؟ والله ما ناكلو بالرب. علاش اخويا حمزه؟ مزيانه زوينة كفيته. هادي راه حمزة انت راه fast food، والله ما نكذب. انا راه عييت بعدا الدراري باش تكونوا عارفين. مظبوط. حمزة راه بغى ال filet، حمزة بغى ال filet. اش قال لك قبيلة؟ عرض يا اخو ال matériel ديالي عارف. شنو هي هادي؟ انت ما عاطيني راسك كنصوب لك décapage. ترى يا اخي حمزه، حمزة قال لي السبوع، الله يسهل. السبوع؟ وشنو هو؟ هذا ال cure-dent هذا ديال الكفتة. شد. فين هو الصباع الكبير؟ حراق الدراري. سبرديلتك سعيد، بات لي سبرديلتك غادا. حمزة ما تخسرش لنا عشانا حمزه، حيد في حالاتك، ما تحيد في حالاتك برا، بالله ما تخسر لي عشايا انا. سير اخويا سعيد. قالت لك اخويا. والله ما تعرف يهز بهم، ما تعرف هو شو انت مع الشينوا، اش من جاك هذا؟ هذا الشينوا. جاكي شان زعما، فهمتي؟ بدك دير لي صاحبي. ياك؟ راه علاش عطاك الليغ دابا حنايا؟ عطيني ليغا اخرى. راه هذيك اللعيبة بالبواطه ديالها. هاك اخويا، دير فيها فاهم، يلاه دير اخويا، يلاه دير. بلاتي ما صاحبي على هذا الشيء ديالك. ما بغات الصعيب، راه درناها صح. تقلت العالم قلت. حيد سعيدة بيديك سعيد. حيد يدك، حيد. لا. سعيد، انت راه يلاه كاريت بيل لهيه، انا راه شتك. ما تشيدو الحمد لله. شد هاد البواطة، شد والله البواطة. تغادي تاكل معنا. شد البواطه سعيد. انا سياد ديال. والله شنو هادي؟ شنو؟ راه خصنا نديكونجليوهم الشريف. صافي يا عم، كاينه حمزه. فين ديالك يا سعيد؟ عزل ديالك. ديالي معزولة ديالي. بالله سعيد، بالله. بلاش، حنا ما نديروش، ما هادشي ناشف، غيدوز ناشف. ها جبت لكم لعيبه، جبت لكم les sauces. حمزه، اش بغيت؟ الموطار، انت ما عندكش مع الكيتشوب انت حمزه. انا موطار نقي، هذه algérienne. الجزائري، انا دير الكيتشوب اخويا، دير لي الكيتشوب. شنو هي ديك؟ شنو هي؟ قرانا شنو هي هذيك؟ برجر. هي هذه sauce burger. برجر. حمزة يدير ديال ديال miel. ديال miel. ال filet ديال ال filet هذاك اللي ضربتي ديك النهار، هي داك ال filet عجبك اساعد. واعر. ها هو اللي كيعجب سعيد. انا خويا نبيل، اش بغيتي؟ تعزل وتخير مع راسك. 20000 فرنك اخرى اخويا سعيد. انا نعطيك 500 درهم. سير باري. كاملين. كيفاش كاملين؟ فمك تحلو، نحطوا لك جغمه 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 جغمه. ولكن ماشي بزاف. اه لا، بزاف بزاف. نفس العبارة ديال الموطا. حيت 500 درهم راه بزاف. ما لا، 500 درهم لا خويا، جبت لك le repas ديالك اخا حمزان. انت اللي هاز. حمزه، انت normalement ميريكان، خصك انت اللي انت اللي داير سميتو. اش بغيتي اخويا حمزه؟ نفتح لك هذا. شنو هذيك اللي انت دير سميتو. شراب. اوعى. عم تقول سدوده من الداخل. قال لك مولف. لا لا حمزة ما مولفش يا حمزه، والله ما مولف. أنا سعيد. لا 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 حمزه، والله لا تطلع شي ضعيف واحد. لا. شوف. لا. شوف طلع لك النجمه، شوف. لا، شوف شنو النجمة واش طلع لك. الو. حلف بالله ما كايناش النجمه. يعني اش نجيمه دابا نلقاو. دابا نلقاو، والله يجي اليوم ما نخرج نلقاو. ارا ديك كارطونه ارا. ها انت سعيد، شو كيجاك خوك حمزة. العشرة انا نفكروكم، راه كاين plan ديال ستار. الدراري كتمشيو تشريو les produits ديال ستار، كيتشوب، مايونيز، لعيبات. الا لقيتو النجمة العشرة راه كتربحوا يا توني يا ticket. 10000، فهمتي؟ راه نقية، راه هاد اللعيبة راه بنادم خدام بها. والله يجعل. أشرف. ترى الموطار ده. بحال الكارطونه كاملة اللي عطاونا اشرف. ديال من البرجر بعدا اللي كيقال. وحمزة خويا بزاف. دير العسل تا هو مزيان حمزه. صافي، هذا ديالي. كل واحد يقد ديالو ولا شنو؟ هو اللي البارح. ديالو. يلا نرجعوا بما الشيف ها. بما الشيف. جاوني، انا هضرت وحمزة على الكره، ومرة مرة نهضر معاكم. اش كدير دابا؟ كطلع عليه ولا شنو؟ ايوا. قلب قلب هذوك سعيد، بحال مريح في الفويندو تاعي دابا تما مقابل لينا. والله الا تهببات سعيد، تهببات هذيك طبات. الفويندو. ها. والله الا طابت بالله. شحال باقي لها دابا؟ قربنا من داك شي ربع الشيء. ساعه. هذاك ها هو المخرج. الدخل اللي يقول لي كيطلع. كفته ديال الفرنك جايبنا داك المخرج باش نقول. ديك خصني اصلا. نقول لك بالله تما ديال الافكار. لا تطلع الرواحه سعيد. روايحه فيها، روايحه فيها، روايحه. ندير les sauces تاعي، نقي رواحه les sauces. هذا اللي درت انا مزيان. راه les sauces اما ربات لي ديك الكفتة بالي. انا مزيان. رجع لينا اخويا الماتش ديالنا، سير كمل. رجعوا للماتش، première mi-temps شفنا المغرب دار gros match. première mi-temps واعرة اخويا سعيد. بزاف، دخلوا بهذيك la grinta بحال اللي كنا هضرنا عليها. ولكن كتشوف بان كنا نقدروا نساليو كلشي في première mi-temps. علاش ما استغليناش première mi-temps اللي كانوا فيها الاردن دايخين، اللي توعت لنا فيها البركاوي، وكنا نقدروا ندخلوا شي حل هجومي. معنى اخر اخويا انا سعيد. فهمتي؟ هادشي اللي بغا يقول لك هو علاش من هذيك الوقيته اللي شفنا بان الاردن prenable، علاش ما نزيدوش نقويو الحلول الهجومية علاش ديالنا توعت البركاوي، دخل ليه الشويعر وزيد ليه بوكرين وعفط على الاردن وخرج باش 3-0 في première mi-temps. علاش اقتصدنا؟ علاش توعت لينا بركاوي وحنا ندخلوا مهديوي alors que صافي الاردن داخل، ما كاينينش، غتزيدوا شي جوج في l'attaque، صافي مشاو. كيف ما قلت يا خويا نبيل، première mi-temps كنا مزيانين، وفين توعت البركاوي راه كان بامكاننا باش نزيدوا شويعر ولا نزيدوا زحزوح كاع وندخلوا كرتي كاع. او يمكن اخويا سعيد ندير انا معاك. بلاص بركاوي أنا ندير بغيت زحزوح ونزيد الكرتي. انا بغيت نجاوب milieu، على السؤال اخويا. يمكن الوحيد اللي كان حاس وداري بالخطوره ديال الخصم في التحولات راه هو المدرب. داكشي علاش ما خداش هذاك le risque. ما بغاش يغامر. قال لي يمكن غادي ندخل في هذاك يمكن نقوي حلول الهجومية ديالي، ولكن في les transitions نقدر ناكل العصا. ولكن لا. لا surtout première mi-temps تيشادوا اخويا حمزه. راه لا كتشوف في la reconversion خويا كيفاش الدراري في حالة ضياع الكرة كيفاش كيرجعوا دغيا مورا الكرة. خويا سعيد، راه داك الشيء تبارك الله، راه ما راه واخا تبقى خويا سعيد شهرين ولا 3 شهور وانت كتقولها ليه، اللاعب راه ما يديرهاش لك. ولكن هذاك كيبين التزام من اللاعب ورغبه من اللاعب على تحقيق واحد الحاجه، واحد الهدف. ولكن حمزه. عارف راسو على انه لا ما دافعش بهذيك الطريقة وما رجعش وما غطاش مع صحابو راه ما غيديش الماتشات. وراه finale داخل حمزه، راه راه ماشي بزمن وخاصو يدير finale، ديك الخدمة، راه بكاع بزمن. الماتشات أخويا راه بكاع les سعيد. ماتش، ولكن surtout finale راه حمزة راه بزمن راه وخاصو يدير الماتش داك الدور. الوحيد اللي تلقينا فيه جوج بيوت راه هو هذا. حيت حنا صعبنا عندنا الماتش. راه هادشي اللي بغيت نقول للنبي. لا يمكن انا هو ما كانش فاطن الخطورة اللي يقدر يديرها لنا الخصم. الخصم درنا الخطورة في deuxième mi-temps حمزه، deuxième mi-temps دخلنا مرخيين. mais طارق بقى هاز la garde. ترى خدينا جوج première دخلنا ديال deuxième mi-temps انا garde اخويا حمزه. لا اسمح لي، كان غلط في التعامل مع première mi-temps. انا تنجاوبك اصاحبي على الجواب، نقصتي ليا علاش تلقينا جوج بيوتا في الدخلة ديال deuxième mi-temps. انت كتقول لي علاش ملي كنا fort ما زدناش دخلنا الحلول الهجومية ديالنا؟ كنا ياك. واحد طايح مطحطح. وأنا جاوبتك. نزيد صافي. اما تلقينا اما انت جوج كتقول بيوت. لي لا حكا أما طارق تقول لي كان عارف راسو بان الخصم الا دخل شي حلول هجومية غتضرب. لا ما غتضربش، première mi-temps كانوا ناقصين. هادوك الحلول الدفاعية ديالك وتلقيتي جوج بيوت. تلقيتي جوج بيوت لانهم داروا des changements، لان السلامي قلب الماتش. اما première mi-temps هما ما وصلوش. يعني تحسب للسلامي حتى هو. تحسب لك السلامي لان السلامي استغل انك ما ساليتيش معاه première mi-temps. انه رجع في الماتش. استغل ما طلعش لعاب. استغل des temps faibles اللي دزتي منهم، والاحصائيات تقول على انك ديما كتبدا la deuxième mi-temps مرخي واحد شويه، كتكون واحد شوية ديال التركيز، النسبة ديال التركيز كتكون لا هي ال deuxième mi-temps هما ماشي بنفس بانوا علينا forts في كل شيء. بانوا باش خداو كاع les duels ولاو تياخذوا les deuxièmes balles ولاو تيسبقوا تياخذوها، ولكن عنده واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقة من بعد الدراري فطنوا بهاد اللعيبة ورجعوا في الماتش. هادشي اللي بغيت نقول ليه اخويا سعيد. واش فهمتيني؟ ولكن حتى les changements واخا تعطل فيهم الطريق. في les temps forts ديالهم عرفوا كيفاش اخويا يماركيو عليك deux buts. deux buts كانوا ساهوا في ال marquage بعدا ال marquage. شوف لا شوف، شدوا ال ballon. deuxième mi-temps. ضغطوا عليك باش ب un jeu direct، بكرات عرضيه. لا حمزه، jeu direct في الاخر داروا حمزه. لا في deuxième mi-temps، deuxième mi-temps لعبوها اخويا حمزه. لا في deuxième mi-temps اخويا انا شدوا كره، شدوا كره. راني غادي معكم في نفس الخط، راه انتم كتبان لكم بحال مختلف معكم. لا بالعكس. اللي دار الفرق وهذا يدي التسطيع هي هذه، ما تخليوناش نخدموا. اللي دار الفرق في هذا الماتش. انا بنا لك هنا نجاره نهضروا صاحبي. اللي دار الفرق في هذا الماتش هي la qualité de joueurs. لا قلبتيها وعطيتيها الاردن كانت الاردن تربح بالفكر ديال السلامي حتى هو. Bien sûr كتحسب السلامي كيفاش بدل الماتش و les changements. راه كي طارق كان بامكانه يبدل الماتش اخا نبيل كون دار les changements ديالو. راه بدلوا هذوك les changements. شوف حنا ولكن تعطل اخويا حمزه، ولكن هو عرف علاش دخلوا في هذا الوقت. صافي هو اللي عنده الحق اخويا سعيد. حنا تنقولوا كونوا كونوا كونوا. كونوا كاش حمزه، هنا نجيو نقولوا حنا كلشي عنده الحق، حنا باش نقولوا راه champion. واش انا مالي قلت لك انا جا هو الرابع صافي حمزه، راه عرفنا. علاش تدخلني في شي حاجة ما طراتش؟ علاش بغيتي تدخلني في شي حاجة ما طراتش؟ راه طرات، راه كنا رابحين ورجعوا عندنا بجوج، صافي حنا كندويو في هاد le détail. لا باش كان ما تندويش هاد الشيء، ما تبقاش تديفييني وتبين راسك انت اللي عندك الحق وانا تنخربق. انت كدوي على واحد الوقيته اللي الاردن فيها ما كانوش مزيانين وحنا اللي كنا شادين كره. première mi-temps. قلتي علاش سكيتيوي ما زيدش الحلول الهجومية ديالو. Oui باش نخلقوا فرص كثار ونماركيو. ما تبقاش تردها، راه الاردن ماركات عليك جوج بيوت، ماشي هذا هو السبب اللي خلى الاردن تماركي عندنا جوج بيوت. لا هذا هو السبب، لان كون ساليتي معاهم بواحد ثلاثة première mi-temps راه ما غادي ما كلخ هذا اخويا سعيد، حيت ما ماركيتيش جوج وثلاثة داكشي علاش رجعوا لك. و bien sûr. ماشي حيت طاح ال niveau de concentration ديالك. والله تحكم بيناتنا خويا سعيد. ماشي حيت les changements اللي دار. انا ما هضرتش على première mi-temps، première mi-temps. ماشي les changements اللي دار المدرب ديالهم، ماشي القراءة ديال الماتش. و c'est normal، لا المدرب ديالهم، لان انت خليتيه في الماتش رابح بواحد. نقول لك انا في changement ديال البركاوي اللي كان شوية تعطى، انا نقدر ياك ازارو تيطلب في les espaces، يقدر يدير la droite ويدخل حمد الله، وحمد الله كون كان première mi-temps كان يماركي شي deux buts. علاش trois يا buts. صاحبي ديما تخلينا ندويو بهذا le ton هذا وانت ما فهمتش؟ واش اخويا حمزه؟ علاش تدخل الامور مع بعضياتها؟ علاش سولتي سؤال وكتجاوب في بلاصة اخرى؟ راه حيت مرتبط به. ما حمزه. مرتبطش به. انا ما كنقول لك مرتبطش انا به. الفكرة ديالي، كنقول لك حنا ملي ما ساليناش معاهم في première mi-temps، هما الناس قدروا يرجعوا بين mi-temps mi-temps. صلحوا الاغلاط ديالهم وداروا deux changements، قدروا يماركيو على جوج. ومن الحوايج اللي زعموهم انهم يدخلوا علينا fort في deuxième mi-temps هو ان النتيجة 1-0. راه حتى كون كان كان 2 بإمكانهم 0 يرجعوا في انا كنظن 2-0 كان speech ديال السلامي بين mi-temps mi-temps كان غيقول لهم مثلا راه première mi-temps راه عندكم الزهر، راه عندنا الزهر انا خرجنا 1-0، donc خصنا خصنا لك بان ال speech ديال طارق قال لهم دخلوا الدراري قتلوا الماتش. راه تدوي على شي حوايج ما طراوش، راه هذا هو مشكلتكم. اش ما طراوش يا حمزه؟ شنو اللي ما طراش؟ ما طراوش هو انك ما ماركيتيش البيت لا لا الثاني. حمزه، شوف حمزه، حنايا هنايا شوف وما دخلتيش دوك الحلول الهجومية اللي بغيتي شوف تدخل. حمزه، حنا راه اهم حاجة كما لا، قلت الحمد الدراري، لله، شوف، لا، هذه راه bien والله sûr. coupe، حنا جينا هنا باش نهضروا على ديك الحوايج اللي كانوا خلونا يضيع لينا الماتش من يدينا، هي ديك ال deuxième mi-temps البدي ديالها، البدي ديالها حتى واحد ما عجباتو البديه ديالها. بحالك اخويا، علاش انت يا هضره ديال الناس اللي عاقلين؟ واش فهمتي؟ ال deuxième mi-temps بدينا كاين بعدا اخويا. هاد مول الكفتة راه طلع كي هاد الناس السوية هما اللي كيفكروا. شو هادشي؟ ناري ناري ناري، بغيتي ناكل معاك انا هاد النيات هادي، والله لا ضربتها بالله. قلب ماشي قلب. هي راه الفروماج هذاك. اش من فروماج؟ الله يهديك، واش راه حتى الفروماج دابا حمزه. جيب شي معلقه تحيد داكشي. شنو اللي خلى الاردن يماركيو علينا دوك الجوج؟ بلا ما تقول لي راه حيتاش ما ماركيناش في première mi-temps داكشي علاش هما ماركاو عندنا جوج، لان من الاسباب، ماشي هو السبب الرئيسي وكاين من الاسباب. اش بالك انت؟ قول لنا شنو. في الماتش. انا شوف. gestion impeccable. شوف، تأثر انا ما عليها نهضرش خويا. شوف، شغل انا فيها. شوف، خلينا انا نأثر première عليها. mi-temps ما نهضرش عليها، شوف، انا première mi-temps ما نهضرش عليها. انا نهضر لكم على حاجة وحده اللي ما عجباتنيش، هي ديك اللي بديت هضرتوا عليها ديال deuxième mi-temps، خاطر واحد deuxième mi-temps خويا دخلنا مرخين، ولاو تيدوا لينا، ولاو تيدخلوا فينا صحاح، فهمتيني؟ ولاو داو لينا كاع الكواري باش ما نكذبوش، وسطوا ال poteau، ما بقاش عندنا تركيز حتى في الدفاع، les centres هذاك راه ما يتماركاش، وكانوا الدراري واقفين ومركزين في هذيك الدخلة ديال deuxième mi-temps. والله لا ضربه مع سعدان هذيك الكره بالراس، وما كانش communication وسط، عندك راه وراك وراه جاي، فهمتيني؟ راه جا طلع من الفورا وكان شنو وراه طرا في ذاك البيت؟ حريمات. في ذاك البيت شنو طرا فيه؟ لا، بنادم كان ساهي.